هي الأم كانت رايحة على الحرم في الطيارة، وبتنصدم إنه ابنها هو قائد الطيارة اللي راح تسافر معه على المكة الحرام، هو راح يقود هي الرحلة إلى المكة الحرام. الأم كتير انصدمت لأنه شافت ابنها هو قائد الطيارة واللي تعبت فيه أكثر من 9 أشهر وتعبت فيه طول العمر لحتى ياخذ هي الشهادة ويقدر يصير قائد طيارة. ما فرجيكم ردة فعل الأم، حرفيا راح تنصدموا، أنا الأشخاص اللي دمعت من وراء ردة فعل الأم. اتركوا التطبيق جدا خرافي، راح يعطيك انترنت لمدة 3 ساعات يوميا. حرفيا التطبيق جدا خرافي، وين ما كنت بسوريا أو بتركيا حتى في العراق، وين ما كنت بأي دولة راح يعطيك انترنت 4G، ومن الأشخاص اللي أنا بستخدمه يوميا. شو عم تستنى؟ رابط التطبيق بأول تعليق مثبت، حمله واكتب لي تحت شو رأيك في التطبيق. حرفيا الأم انبسطت كتير وصارت تبكي من ردة الفعل لأنه ابنه قائد الطيارة.